كلاسيكو جديد بامريكا. هلا طلع خبر عاجل وبيان رسمي من ريال مدريد وبرشلونة. بامريكا حيكون في مباراة بشهر 8 بينات برشلونة وريال مدريد، وايضا حيكون في مباراة لتشيلسي ضد ريال مدريد باذن الله اذا ما نزلنا درجه ثانية، الله يستر. شوفوا الفرق بين تشيلسي وكل الفرق الاوروبية هلا حاليا. انتوا عندكم توقف دولي ونحن عندنا دوري ابطال اوروبا ربع نهائي. شوف الفرق، بس ربع نهائي للنساء. زد حالي زد حالي، توقف دولي من هون لاخر شهر يا اخي. شو بعمل توقف دولي يا اخي؟ شو اعمل محتواي؟ انا محتواي شو اعمل محتواي يا رجل؟ ما حدا يقول لي مباراة ودية، انتم مباراة رسمية ما حدا بيطلع عليكم، نحن نطلع مباراة ودية. اصحاب المحتوى الرياضي طلعوكم فكرة، الله يرضى عليكم. نفوت live مع بعض، كبسوا شيروا، كبوا اسد لبعض. شو تعمل يا اخي؟ هات نعيد على بكير، اجازه مع عائلتنا، وبالعيد بيكون في مباريات دوري ابطال اوروبا وفي هلال النصر، في كل مباريات قوية. خلص قول يا رب.